ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيم نفير الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزاد لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهدني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عزني يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش، وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من يلوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني. واستخرج الروح مني في تغررها، وصار ريقي مريرا حين غررني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجدوا في شرى الكفن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل ياتني يغسلني. وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا، حرا اديبا نريبا عارفا فطني. فجاءني رجل منه فجردني من الثياب واعراني وافردني. واودعوني على الالواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني. واسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. والبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زاد حنوطي حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فوأسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام، فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلاحدني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه يغرقني.
فقام محترما بالعزم مشتملا وصف فاللبن من فوق وفارقني وقال هل عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن بالمنن في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني وهالني صورة في العين إذ نظرات من هول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجادوا في سؤالهم ما لسواك إله من يخلصني ما لسواك إله من يخلصني فمن علي بعاف منك يا أملي فإنني مثق بالذنب مرتهني فمن علي بعاف منك يا أملي فإنني مثق بالذنب مرتهني تقاسم الأهل مالي بعدما صرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي بعلا لها بدني وحكمت على الأموال والسكن وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم حلا بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فنها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يزارع الخير تحصد بعده ثمرا يزارع الشر موقوف على الوهن يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضع البرق في الشام وفي اليمن والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والإحسان